هالابيات فيه. ايه. الشيخ لا فكر ببطنه ومخباه، حذر عن العليا مع البير تحذير، اليسار مرة ملعلة لا ترجاه، لو هو ولد شوخ تقود الطوابير. الله. تراه ما ينفعك لو كان تنخاه، اليسار تفكيره بجمع الدنانير، خلى البخيل اللي عشاه يتغداه يشيل من باتر، خلى البخيل اللي عشاه يتغداه، مالك ومال مصرر القرش تصرير، قل له لعله همزة مقيط ورشاه يزك عن بعض العرب. رزق الطير عليك باللي ما تحسب عطاياه، اللي من امثاله مثل سالم الزير ومثل سلمان والله حلاياه، اللي تشوفه بوجهه الشر والخير، اللي انا خيته جاء كله من اقصاه، لو ان قدامه اجموع مزابير، اللي من افعاله يا ابون هعداه تخاف منه وترتجيها المناعير، ابن الذي صف الجزيرة بيمناه فوق انضى ومعسكرات المسامير، والله خطة الشيخ بعده فرقاه عيد السمحين الوجيه المسافير، اللي صار همه وش غداله وش جاه، كثر الشحم تلقاه فوق الخنازير، لا توكل ولا تحلب ولا تركب ولا الله سلامك. صح لسانك ومن قال صح طالما. لسانك.